اللي مشيناها قررنا نجي نقعد بقهوة اسمها مياتا. مياتا يمكن شفتونا بالفيديوهات السابقة بكل البلاد اللي هي كانت ضمن الاتحاد السوفيتي على قولة أبو الميم، عندهم هي القهوة. فالمهم قعدنا بده يشيش أبو الهيم وطارق حيشرب قهوة وأنا حآكل فواكه. صحي صاير. على اليمين هون طارق عم يشرح موضوع مهم لهمام، بشرح له عن الصباط. عن الصباط. همام هذا بتعرف من وين جايبه؟ عم يفرجينا الصباط اللي اشتراه من كوريا. وانا foot ذكر. لا والله اسمه Foot Barn. انا جايبه foot ذكر بامريكا. foot ذكر؟ انا جايبه من كوريا هذا. معلم انت الكوري الاصلي. هذا من كوريا. انا جايبه من foot ذكر. طلبنا بطيخ، ما بعرف صورت لكم اياه، نسيت. بس طلبنا بقى طارق طلب صحن فواكه، خليني افرجيكم صحن الفواكه. شوفوا هالصحن الفواكه، اللهم صل على النبي، كمية فواكه. هذول زادوا من البطيخ. هلا بظن انا من.